بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة بقى هنوريكم البطارية العجيبة، البطارية المنزلية لدواجن التسمين. عملنا دورين منها لدواجن التسمين، والدور التالت اللي تحت خالص عملناه لجميع أنواع الطيور، سواء دواجن تسمين سواء سمان أو فراخ بلدي أو بط أو أي حاجة تربوها، في سبيل ان البطارية ما تكونش بس لدواجن التسمين، يبقى عندك دور كمان تقدر تربي فيه اي نوع من انواع الطيور. طبعا ده اول مرة بتتعمل واول مرة بتنزل على اليوتيوب، ولكن احنا على طول ان شاء الله عندنا تحديث، ان شاء الله تحديث دايما معاكم ان شاء الله في فيديوهاتنا كلها. البطارية طبعا زي ما انتوا عارفين خشبنا واحد، خشب سويد فنلندي. القوايم عندنا اللي هي الرجول اللي شايلة البطارية 5 في 5، ما شاء الله تشيل متحمل معانا أوزان زي ما انتوا حبوا وزي ما انتوا عاوزين. القوايم طبعا اللي هي فرشة الأرضية أو شاسيه الأرضية 2.5 في 5 على الواقف، برضو محمل معانا البطارية، لا بتلب معانا مع أوزان ولا أي حاجة، ما شاء الله البطارية ثابتة وصلبة مفيش فيها هزة. طبعا البطارية اللي بتتشطب بنطلعها قدام الورشة بره، بنراجعها ونقفل بقية حاجتها ونراجع دورة ميتها ونخليها قدامنا مدة نختبر دورة المية، بيجي صاحبها يستلمها بعد الاختبار وبعد ما نتمم عليها في كل حاجة. المهم عندنا الحمد لله والشكر لله، بنراعي ربنا في شغلنا. المهم عندنا ان الزبون يشيل حاجته ما يلاقيش فيها غلطة ولا تعطله في اي حاجة. بنسلمكم البطارية بأمر الله على التربية على طول، مش اكتر. انك هتعبي خزان المية بس تعبيه مية وتوصل الخراطيم بتاعت الادوار في بعضها، لان طبعا انتوا عارفين ان كل دور بتفصل من الدور اللي تحته. البطارية 3 ادوار فك وتركيب، كل دور بتفك من الدور اللي تحته او اللي فوقه، طبعا بنظام كابيليا في الرجلين. البطارية اللي فوق طبعا مخرمينها، والدور اللي فوق مخرم، والدور اللي تحتيه فيه كابيليا بتعشق فيه عشان خاطر البطارية ما تتحركش معانا شمال ويمين. طيب زي ما انتوا شايفين علافات صاج مجلفن، علافات محملة. الدور التحتاني عملنا له علافة داخلية في سبيل نقدر نستغلها في جميع انواع الطيور زي ما نحب. العلافة الداخلية مش واخدة مكان اكتر من حوالي 7 سنتي من جنب الباب زي ما انتوا شايفينها كده. الدور ده مهم جدا، وطبعا احنا بنشور على اي حد بيجي عاوز بطارية لبيته، بنشور عليه ان احنا نعمل له دور احتياطي، وبرضه بتعامل معاه بنسلمه له دورة ميته كاملة مع البطارية كلها، وبرضه يكون عنده الدور ده احتياطي. عايز حابب ان هو يربي فيها دواجن تسمين مفيش مشكلة، حابب يربي فيها بط، حابب يربي فيها سمان، حابب يربي فراخ بلدي، حابب يربي فيها اي شيء اي نوع من انواع الطيور مفيش مشكلة، ان برضو ما تبقاش البطارية خاصة بدواجن التسمين. البطارية قدامكم زي ما انتم شايفين ما شاء الله، دورة مية كاملة ما شاء الله بيور، ادراك سبلة بيور من انضف حاجة، نبل 360 درجة. طبعا البطارية زي ما انتم شايفين احنا مقفلين السقف وعاملين الحامل، عاملين رف لخزان المية. طبعا تقفيل السقف ده حسب الرغبة، حسب ما انتوا عاوزين. كنتوا عاوزين تقفلوه بنقفلوه، كنتوا عاوزين تسيبوه مفتوح بنسيبوه مفتوح، مفيش عندنا اي مشكلة. البطارية قدامكم زي ما انتوا شايفينها 3 ادوار ما شاء الله، واقفة صلبة.
فيش فيها غلطة الحمد لله. طبعا احنا بنعتذر لصاحب البطارية على تأخيرنا، كان عندنا طلبية والحمد لله مشت، وبنعتذر له على التأخير. احنا تأخرنا عليه بس مش اكتر من يومين والحمد لله، سلمناها له حسب ما اتفقنا معاه برضه. طبعا البطارية معمولة بعلافة واحدة من الأمام زي ما انتم شايفين، بتكون العلافتين برضه حسب الطلب. طبعا العلافة والشراع مع عمر الفراخ بتطلع وبتنزل. مفيش غير الدور التحتاني اللي ثابت. طبعا زي ما انتم عارفين احنا بنصنع جميع المقاسات معاكم من اول متر زي ما تحبوا، وطبعا الاسعار بتكون حسب الطلبية وحسب المقاس، ولما يكون في كميات طبعا بننزل اكيد في الاسعار، مش زي بطارية او 2 او 3. والتقفيل العنابر والمزارع اسعار خاصة. اللي حابب اي حاجة احنا تحت امره، واللي حابب برضه يصنعها ببيته ونساعده في مقاسات وفي كل حاجة احنا تحت امره، منتأخرش عن حد. كتير ناس اتصلوا علينا وما تأخرناش عليهم وساعدناهم برضه في المقاسات الحمد لله، ما نتأخرش عن حد. طبعا البطارية واقفة على دورة المية. دورة المية بتركب اخر حاجة ان شاء الله بعد ما نتمم عليها كنجارة وشبك وكل حاجة، بنركب لها دورة المية، هي جاهزة على التركيب على طول، وبنختبرها 3 ساعات او 4 ساعات او 5 ساعات او ساعتين. المهم ان احنا نشيك عليها، بتكون ممكن يكون في تسريب مية من اي مكان، لازم نختبرها عندنا قبل ما نسلمها. وطبعا البطارية اذا يعني دي طالعة ان شاء الله في بلاد جنبنا فيها اي حاجة، طبعا اللي بتكون قريبين منهم طبعا من ناحية، بس الحمد لله والشكر لله احنا ما بنطلعش البطارية فيها اي حاجة. عندنا طبعا متوفر، لان بالنسبة لعندنا هنا قطع غيار قليلة شوية، لكن متوفرة عندي الحمد لله جميع قطع غيار البطاريات متوفرة عندنا. اي حاجة تخص البطارية متوفرة، اي حاجة تحتاجوها متوفرة عندنا الحمد لله. البطارية قدامكم زي ما انتم شايفين ما شاء الله. طبعا زي ما قلنا لكم بنصنع جميع المقاسات واسعار خاصة للعنابر والمزارع. عندنا ان شاء الله هيكون عندنا شغل جديد بعد كده ان شاء الله وحديث ان شاء الله. عندنا شغل هينزل قريب حديث، حاجة ما شاء الله جميلة. فطبعا اللي مش مشترك معنا في القناة يا ريت يشترك عشان خاطر يوصلوا كل جديدنا، والتحديث الجديد اللي هينزل ان شاء الله هننزله. فارجو منكم الاشتراك في القناة في سبيل ينزل لكم كل جديد، ويا ريت تدعمونا بلايك. وتحت امركم في اي استفسار، اخوكم احمد العوضي. رقم تليفوننا الموبينيل عشان الشبكة عندنا بتكون ضعيفة طبعا، فجبنا خط موبينيل وعملناه ان شاء الله ونزلناه على الفيديوهات. الرقم ده موجود عليه واتساب، وحابين تستفسروا عن اي حاجة تقدروا تتصلوا عليا 012 080 366 11. تحت امركم في اي استفسار اتصال او على الواتساب. البطارية طبعا زي ما انتم عارفين اهو الكابيليا فك وتركيب. رقم الفودافون ان شاء الله برضه هنديهولكم برضه عليه واتساب، واللي حابب اي استفسار برضه عليه مفيش مشكلة 010 940 57 57 5. ان شاء الله
تحت أمركم في أي وقت وفي أي استفسار. واللي محتاج أي مقاسات موجودة عندنا، متوفر عندنا جميع المقاسات. احنا يا جماعة حسب الطلب، يعني انت تؤمر واحنا ننفذ الطلب. المقاس المناسب لحضرتك او للمكان اللي عند حضرتك بننفذه لك، وبتستلمه حسب الموعد المحدد. الحمد لله موعدنا واحد، ولكن اذا عندي طلبية بندي لك موعد بعديها، وان شاء الله ولو حاجة بسيطة بتقضي لك على طول، وان شاء الله مش هنتأخر عن حد. وطبعا ده الدور الاخير اهوت. العلافة الموجودة هي متقفلة بقواعد عشان خاطر ما تتقلبش بالعلف، تكون محكومة. طبعا الشراع الكبير بيتفتح زي اي دور، ولكن عملنا لكم كمان في باب صغير زي ما انتم شايفين تقدروا تتعاملوا معاه، في سبيل لو حاطين فراخ بلدي او اي حاجة ما تهربش. ده الباب الكبير وباب صغير، حاجة ما شاء الله، حاجة جميلة، حاجة تريح المربيين. ويا رب يكون عجبكم الفيديو بتاعنا، وبرضه ما تنسوش تدعمونا باشتراك ولايك، وتحت امركم في اي استفسار. اخوكم احمد العوضي من قرية شهى بالمنصورة، وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.